بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فهذه هي المحاضرة 35 بعد 100 في سلسلة أحب لغتي، وعنوان هذه المحاضرة متفرقات. رأيت محمدا أسدا. احنا قلنا لما رأيت بمعنى علمت، يبقى محمدا أسدا مفعول أول مفعول تاني. إنما إذا كانت الرؤية بالنظر بالمشاهدة يبقى رأيت محمدا أسدا إعرابها حال. في الحال حاجة اسمها حال جامدة مؤولة بالمشتق، كأنها في تأويل، يعني في تفسير. رأيت محمدا شجاعا، يعني وهو شجاع. زي رأيت محمدا ضاحكا، ضاحكا حال. ليس كمثله شيء. الكاف حرف جر زائد للتوكيد، ولا تدخل كاف للتوكيد إلا على كلمة مثل. وانت ملاحظ ان حروف الجر الزائدة دائما من وسائل التوكيد. خطأ شائع دائما يقع فيه الناس كلمة كلما. كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا. الناس يقول لك كلما ذاكرت، كلما كنت كويس، كلما حصل ايه، كلما لا تتكرر في الأسلوب إطلاقا. لم يرد عن العرب تكرار كلمة كلما، إنما تقال مرة واحدة في بداية الكلام، وفعلها فعل الشرط لازم يكون ماضي، وفعل جواب الشرط لازم يكون ماضي. الاسم الموصول أو اسمه اسم موصول، ولا يجوز بحال من الأحوال إن أقول عليه اسم الموصول. بيقولوا الموصول ديت يعني هو اسم موصول به إلى شيء معين، وصلت بيه لحاجة معينة. ايه هي؟ احنا متفقين ان احنا خدنا قاعدة بتقول الجمل بعد النكرات صفات، وبعد المعارف احوال. رأيت طالبا، ادي نكرة هيت، النكرة دي مش مبتدأ. يجتهد، يجتهد فعل مضارع، والفعل ضمير مستتر تقديره هو الجملة الفعلية في محل نصب صفة نعت لكلمة طالبا، لان الجمل بعد النكرات صفات. طب لو قلت رأيت الطالب يجتهد، يبقى جملة يجتهد ديت يجتهد هو في محل نصب حال من كلمة الطالب، لأن الجمل بعد المعارف أحوال. طب هل أقدر أجيب اسم معرفة وأوصفه بجملة؟ مستحيل، ده الجمل بعد المعارف أحوال. يبقى الجملة اللي بعد الاسم معرفة دي حال غصب عني وعنك، ما أقدرش أتحرك فيها. لا، قالوا ممكن، علشان كده سموه الاسم الموصول، يعني الاسم الذي توصلت به إلى نعت الاسم المعرفة بالجملة. إزاي؟ رأيت الطالب الذي يجتهد. الطالب مفعول به، الذي يجتهد أنت مضطر آسفا أنك تعرب الذي نعت لكلمة الطالب، يعني اسم موصول مبني على السكون في محل نصب صفة أو نعت لكلمة الطالب. إنما حقيقة الأمر إيه؟ إن الاسم الموصول بتكون بعديه جملة اسمها صلة الموصول، والجملة دي قلنا إنها مفسرة لمعنى الاسم الموصول لا محل لها من الإعراب. يعني أقدر أقول إن الاسم الموصول ده هو في تأويل الجملة كاملة. يعني لو قلت رأيت الطالب الذي يجتهد، كأن الاسم الموصول وصلة الموصول هو جملة فعلية فعلا، وتوصلت بالاسم الموصول دهوت إلى إني أصف المعرفة بالجملة ده. علشان كده قالوا إن دوت اسم موصول به إلى وصف المعارف بالجمل. معنى ذلك إن أنا لو قلت رأيت الطالب الذي اجتهاده كبير، يبقى أنا وصفت الطالب اللي هو المعرفة بالجملة الاسمية، صح، ويبقى ده تسموه اسم موصول علشان كده اهو. إنما لو قلت اسم الموصول، يعني إيه اسم الموصول؟ يعني الاسم بتاع الموصول إيه هو الموصول دي؟ ما ينفعش. علشان كده أسموه الاسم الموصول أو اسم موصول. مصطلح الفعل الناقص. مصطلح الفعل الناقص دوت له معنيان في النحو. المعنى الأول إنه فعل ناقص ناسخ من أخوات كان، يعني ينقصه الخبر ليتم المعنى. أطلقوا على الفعل المعتل الآخر إنه فعل ناقص، وكنا قلنا تفسير الكلام ده إيه؟ لو قلت يدعو وقلت لم يدعو، هيبقى فعل مضارع مجزوم بعد لم وعلامة جزمه حذف حرف العلة، يبقى نقص الفعل حرفا من حروفه
قطع منه للجزم، لأن احنا قلنا الجزم يعني القطع، علشان كده أسموه فعلا ناقصا. في مصطلح برضو بيغلط فيه كثير من المعلمين إن لم يكن كلهم، حكاية حرف المد. لو قلت الب وعليها سكون هتبقى ب، طب الب عليها فتح ب، عليها ضم بو، عليها كسر بي. لما نطقت الباء أنا نطقت صوتين، نطقت الباء ساكنة في لحظة ب، ونطقت الفتح القصير باء. ولما نطقت بو نطقت الباء الساكنة في لحظة ب، ونطقت الضم القصير بو. ولما نطقت بي نفس الكلام بي يي. اللي بيحصل ان انا نطقت كده صوتين، صوت الباء الساكنة وصوت الحركة القصيرة التي بعدها، سواء الحركة ديت فتح او ضم او كسر. اللي بيحصل في المد ايه؟ ان الفتحة او الضم او الكسر دوت هو اللي بيطول. يعني ب انا نطقت ب وبعدين اطول طب انطق بو بو، ده كده انا نطقت الب وبعد كده اطول الو، اطول الحركه القصيره وبعدين انطق بي الب الساكنه الاول وبعد كده الكسر القصير اي، اطول الكسر القصير تبقى اي، يبقى باء بي بو. النطق بتاع باء انا نطقت 3 اصوات، الباء ساكنه علشان ابدا بالحرف، وعلشان اقدر انطقه مظبوط ما اقدرش اقول واسكت، يبقى لازم احط بعديه حركه قصيره، عشان كده قلت باء. بعد كده طولت الحركه القصيره ديت بقت باء، يبقى انا نطقت 3 اصوات. بيجي المعلمين كلهم تقريبا يجي يقول لك ايه الحرف الممدود. يعني ايه الحرف الممدود؟ لا يمد الا الحركات. الحركه الممدوده الفتح لما يطول يديك الف، والضم لما يطول يديك واو، والكسر لما يطول يديك ياء. يبقى مفيش حاجه اسمها الحرف الممدود هو الباء. البه اتنطقت في اول لحظه بنطق فيها، اتنطقت ساكنه سريعه ثم بعدها الحركه القصيره. فاذا اطلنا الحركه يبقى حصل ان انا نطقت 3 اصوات، البه ساكنه سريعه والحركه القصيره، ثم اطلت الحركه القصيره بحركه قصيره اخرى فاصبحت حركه طويله. فلا يوجد مصطلح في اللغه اسمه الحرف الممدود، لا، اسمه الحركه الممدوده. لو قلت باء اللي بكتبها به الف كده هوت، يبقى الحركه الممدوده هي الفتح اللي موجود فوق حرف الباء. لو قلت بو يبقى الحركه الممدوده هي الضم الموجود فوق حرف الباء. لو قلت بي يبقى الحركه الممدوده هي الكسر الموجود تحت حرف الباء. ولا نقول الحرف الممدود هو الباء، ما ينفعش الكلام ده خالص، لان بيقول لك مد بالالف انا بمد الفتح بالالف، مد بالواو يعني بمد الضم بالواو، مد بالياء امد الكسر بالياء، او معنى اخر هنطق الفتح مرتين يديني الف مد، هنطق الضم مرتين يديني واو مد، هنطق الكسر مرتين يديني ياء مد. بس المرتين دول هتبقوا لا فاصل بينهما في الزمن، فبتطلع باء ولا يوجد مصطلح اسمه الحرف الممدود. هذا خطأ. شكر الله لكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.